هذا الأصدقاء الفيديو اللي عامل صراحة يعني ضجة في مواقع التواصل الاجتماعي، هو حاليا ترند. كل التركيز على مول الحمر، كل التركيز الأصدقاء على ديك الشاب اللي لابس الحمر. شوف كيف كيوجد صعوبة في السباحة صراحة، يعني كيبان هنا أنه عيا الأصدقاء، والتيار على اللي كيبان أن التيار سحبو. أو صافي كيقول صافي بقيت هنا، كيقول صافي بقيت هنا بقيت هنا بقيت هنا، ولكن ما نستبقوش الأحداث. شوف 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 شوف، واو، هزو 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 هزو، واو على رجولة، ما يمكنش يا الأصدقاء. صراحة احنا ما كنشجعوش على الهجرة السرية بهذه الطريقة، أو ما كنشجعوش على الهجرة السرية كليا، إنما فقط كنعلقوا على هذا المقطع هذا اللي حاليا خلق يعني ضجة في مواقع التواصل الاجتماعي، وما كنشجعو حتى شي واحد على هذا المسلك هذا، لأنه خطير وخطير جدا، يقدر يؤدي بك إلى التهلكة. هذا الشيء اللي كان الأصدقاء في هذا المقطع، وكيف كتشاهدوا ها هما انطلقوا الأصدقاء، وكاين فيديو اخر ديالهم وصلوا إن شاء الله نعلقوا عليه حتى هو. تحياتي.